ضحكة حلوة نعليها، يلا نعيد يلا نعيد بالفرحة الدنيا نحليها. هاللمة الحلوة على قلبي يحفظها من الحاسد ربي، يا دمع روحي وتخبي ضحكة أعيادنا ولياليها. أحبابي الغوالي، ابتداء من هذا اليوم يوم العيد المبارك رح أعمل كل إشي برضي ماما وبابا، ما أزعلهم مني ولا أرفض لهم طلب، وعشانهم هم بابين من أبواب الجنة. وإنتو كل عام وأنتم بخير.